بلاش اديني حاجه يا بيه، خد الشحن دي يا بيه، امتحن العباد يا بيه. ما ايه اللي كفايه على الله؟ انت حال انت الله يسترك، انت اللي اديتني الفلوس والله ما ادري امتحن. حصر العين بس يا بيه. من قادر اقتل الواد يا بيه. مين اللي غلط بقول لك؟ يلا وش كفايه اللي بقول لك ان اهلي كان فوق، يلا وش كفايه. طب انت ليه ما نامش في ضريبتك؟ يسترك. ابعد عني يا شيخ. ابعد عنك في كل حاجه. ابعد عنك انت وش كفايه مع ابوك. طب انت ليه ما حاجه على طول؟ حاجه على طول. حاجه يا سيدي. ايه الجزر يا حاج؟ عايز ايه يا ولية؟ انت تعمل ايه بس؟ ايه دي؟ يبقى ريت هقتل العيل وهمشي، مش عايزة حاجة. الله يرحمك. يا عم افتح لي دي، افتح لي دي. ما تجيب حاجة.